10 الحوايج في هاد الشتا تقدر تبني عليهم اللباس ديالك. اول حاجة الهودي ولا القبيه، نقدروا نقولوا عليها واحد البياسه اللي جوكر، حيت تقدر تلبسها مع les bretelles ومريحه في اللباس. وافضل الالوان اللي نقدر ننصحك بهم هما البيج، الابيض والكحل، باش تقدر تماريهم مع les bretelles. الحاجة الثانية ال high col ولا التريكو اللي عنده ال col طالع، واحد البياسه اللي تقدر تلبسها بوحدها سواء مع سروال جين ولا سروال chino، ولكن مع البرد تقدر تزيد عليها الجاكيط، وغادي ينفعك بزاف الا كان عندك شي مناسبة وما تقدرش تلبس قميجه في هذا البرد، غادي تلبس معاه chino ولا veste، غادي تجيك حطه ناضيه. الحاجة الثالثة ال varsity jacket ولا ال baseball jacket، ولينا كنشوفوها بزاف هاد الاعوام الاخيرة بحكم انها تجي ناضيه مع ال oversize، حيت هو اللي لاعب دابا كما تتعرفوا. داكشي علاش حاول تختار وحده على الاقل تكون عندك في هاد الشتا، تقدر تلبسها مع الجينات وحتى مع sweatpants، غادا تجيك واعرة. الحاجة الرابعة puffer jacket، واحد البياسه اللي ضرورية في الشتاء والبرد، تقدر تلبس تحتها تيشيرت ولا قبيه، ونسى شي حاجة سميتها البرد، تتجي ناضيه في اللباس، ولكن بعد من الجاكيطات اللي اللون ديالها معيق بحال هاد الشكل ولا فيهم اللوغوات والرسمات كتار. ركز على ال simple حيت غادي تقدر تلبسو مع اللي بغيتي. الحاجة الخامسة سروال جين كحل، سروال اللي غادي تقدر تلبسو تقريبا فين ما بغيتي، وغادي يجيك مع كاع الحوايج اللي عندك، وتيصبر التبهديل في الشتاء. وما نساوش ان اللون الكحل عنده واحد الهبة في اللباس، واللي زوين فيه اكثر هو ان الموضة ديالو كاينه على طول العام. الحاجة السادسة سروال chino، واحد البياسه اللي ضروري تكون عند اي مستيلي، والحاجة اللي زوينة فيه موديلات بزاف، كاين اللي قصير، كاين اللي simple، وكاين حتى اللي classe. اختار داكشي اللي غادي يناسبك، وانا تنصحك بال simple يكون في ال gris ولا الباج، غادي ينفعك بزاف الا كنتي خارج ولا عندك شي مناسبة، وتيجي واعر في اللباس. الحاجة السابعة sweatpants ولا السروال ديال الكيطمه، واحد البياسه اللي مريحه في اللباس واخا تبقى لابسها النهار كامل، وتقدر تلبسو مع التيشيرتات، القبيات، وحتى مع ال puffer jacket، تجي حطه مستيليه. ركز على الالوان المحايده بحال الابيض، الكحال، ال gris ولا البيج، حيت هاد الالوان تجي مع كلشي. الحاجة الثامنة سروال جين زرق، سواء كان boyfriend ولا ال wide leg ولا regular fit ولا حتى slim fit، شوف انت ال style اللي تيعجبك وتترتاح فيه. المهم يكون جين زرق واحد كافيك في هاد الشتا تبدل بيه مع السراول اللي شفنا، وما تنساش ديما دير داكشي اللي تترتاح فيه. الحاجة التاسعة سبرديله بيضاء، هذه ضرورية تكون عندك على طول العام، حيت تقدر تلبسها مع اللي بغيتي وفين ما بغيتي، ولكن الا كنتي من الناس اللي تخرج بزاف واللون الابيض ما يخدمش ليها، تنصحك بالسبرديله اللون ديالها كحل، حتى هي بحال اللون الابيض، غادا تجيك مع كلشي وغادا تنفعك بزاف في هاد الشتا. اخر بياسه معنا في هاد الفيديو هي Chelsea boot، واحد الصباط اللي اللبسه ديالو واعرة بزاف، تقدر تلبسو مع الجينات ولا سراول chino، وتبان فيه مختلف وتيعطيك تغيير في ال style ديالك، بحكم اغلب الوقت ديالنا تنلبسو السبرديلات. داكشي علاش Chelsea boot واحد البياسه ضروري تكون عندك في هاد الشتا. وفي الاخير تنقول لك لبس ودير داكشي اللي تترتاح فيه.